السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم إخواني الكرام؟ أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وبتمام العافية. في هذا الدرس إن شاء الله غادي نشرحوا على واحد التطبيق إن شاء الله باش غادي نقدروا نغيروا تقدر تغير الصوت تاعك لأي صوت وتعمل إيفيكتات للصوت. هذا التطبيق إخواني الكرام كما تشاهدون هذا هو التطبيق voice change كما تشاهدون. هذا التطبيق يمكنك من خلاله عمل تأثيرات صوتية للصوت الخاص بك. الأمر بسيط إن شاء الله. وقبل ما نبدأ في هذا الشرح أتمنى منكم أن تدعمونا إن شاء الله وتعملوا لايك واشتراك في القناة ونكمل الشرح إن شاء الله تعالى. هذا التطبيق إخواني الكرام سنفتحه هكذا. سأضع لكم رابط تحميله أسفل الفيديو. هذه هي واجهة التطبيق. يمكنك أخي الكريم أنا الآن أقوم بتسجيل شاشة الهاتف عبر برنامج تسجيل الشاشة، لهذا لم يعطيني واجهة الميكروفون. فإذا كنت أخي الكريم إذا كنت لا تسجيل شاشة الهاتف سيظهر لك شاشة فيها هذا الميكروفون كما تشاهدون. يمكنك تسجيل تسجيل الصوت الذي تريد. عندما تقوم بالتسجيل يمكنك مباشرة تضغط على ستوب إيقاف التسجيل وستنبثق معك هذه الإفكتات كما تشاهدون. كل ما ضغطت على إحدى الإفكتات من هنا يعطيك النوعية الإفكت الخاص بهذا الصوت كما تشاهدون. يوجد هنا مثلا آليين، أصوات للأشباح، مهم العديد من أصوات سريعة، أصوات الروبوت، وهو يغير الإفكت 100%. يغير لك الصوت 100%. والما عليك هو التسجيل الصوت وتقوم بالضغط على وتختار من هذه الإفكتات كلها. فيوجد به العديد من الإفكتات وتضغط على get more effects. هذا إذا ضغطت عليها سيعطيك بعض الإفكتات. هي 5 إفكتات جديدة على ما أظن، ولكن عليك أن تكون متصل بشبكة الواي فاي، لهذا أنا لست متصلا بشبكة الويفي، لهذا سأستعمل هذه الإفكتات الموجودة هنا فقط. لهذا إخواني الكرام هذا التطبيق الآن أنا أقوم بتسجيل شاشة الهاتف، لهذا لم تظهر لي واجهة التسجيل، لأنه إذا كنت تسجل بتطبيق وتسجل بالمايك الخاص بالهاتف لا يمكنك استعمال المايك في 2 برامج، تسجيل هنا والتسجيل هنا. ستقوم بالتسجيل في برنامج واحد فقط. فلهذا سأشرح لكم واجهة هذا التطبيق وكيف تقوم بالتعامل معه وكيف تقوم باستخراج الصوت من هذا البرنامج. أول شيء هذه هي واجهة البرنامج، تظهر بهذا الشكل. توجد هذه 3 نقاط هنا على اليمين في الأعلى. عندما تضغط عليها هكذا ستجد import pre-recorder sound. هنا يقول لك إذا تريد فتح الدخول إلى ملفات الهاتف بهذه الطريقة، من هنا open file عبر أما جهاز الخاص بك أو عبر تسجيل الريكورد. أنت مسجل صوت من قبل، ستقوم بفتح هذا الدوسي من هنا على اليمين وتقوم بجلب تلك الأصوات، أو من ماي ديفايس. عندما تضغط على ماي ديفايس هكذا ستأتي إلى هنا لهذه الخانة وتختار المكان الذي يوجد به الصوت أو الفيديو. نعم أنا الآن سأدخل عبر أما الجهاز عبر كارد SD كما تشاهدون. نعم سأدخل عبر الهاتف هكذا، ومثلا سأذهب إلى الواتساب يوجد لي به إحدى الأصوات، ولكن المميز في هذا البرنامج سيمكنك مثلا عندك تريد استخراج صوت من
من الفيديو. عندما تريد استخراج الصوت من الفيديو سيمكنك هذا البرنامج باستخراج الصوت من الفيديو بكل بساطة. كل ما عليك مثلا نحن الآن سنذهب إلى الواتساب هكذا، ثم إلى ميديا، ثم إلى فيديو هكذا. الآن هذه فيديوهات إخواني الكرام، سأضغط عليها مباشرة سيتحول معي إلى صوت، سينعزل الصوت على الفيديو. نعم، سنضغط مثلا على هذا الفيديو هكا، تنتظر قليلا. كما تشاهد كومبليت، كما تشاهدون انتهاء. الآن كل ما عليك هو الضغط على البلاي هنا لاختيار الصوت الذي تريد. مثلا سنختار هذا النورمال، يعني العادي. وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي كما تشاهدون ملي كانت هذا العادي. مثلا سنختار هذا الهيليوم كما تشاهدون هنا. وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي ملي كان تليفون العادي كنت كنجمع انا ولادي. كما تشاهدون يمكنك اختيار هذا إحدى الإيفكتات من هنا الذي تريد. مثلا هذا الإيفكت. وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي ملي كان تليفون العادي كنت كنجمع انا ولادي ونروحوا بسلامه شنو الخدامه، وكانت المكالمه متمتعه من تراما، وقعوا علينا الالات ضربوا الرجال وخدموا العيالات ونقصوا لنا الريالات حيث ما عندهمش الخيالات. وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي ملي كان تليفون العادي. أو هذا الإيفكت إخواني الكرام كما تشاهدون. مثلا نحن أعجبنا هذا الإيفكت، كل ما عليك هو كما تشاهد هذه ثلاثة النقط من وراء كل مشغل. نضغط عليها هكذا ستنبثق معك هذه الواجهة. هذه الواجهة يوجد فيها في الأعلى شير، يعني هذا الصوت ستقوم بمشاركته. عندما نضغط عليه هكذا سيقوم الصوت بالحفظ نفسه لنفسه، وسيمكنك مشاركته مباشرة. سيمكنك مشاركته عبر وسائل التواصل الاجتماعي أو إرساله كما تشاهدون. يمكنك إرساله عبر الواتساب أو البلوتوث كما تشاهدون. وهنا الإشكال لا يوجد مثلا الإنستغرام والفيسبوك. وهنا الإنستغرام والفيسبوك وجدوا له حل، هو أن تضغط على تلك ثلاثة النقاط هكذا. هذا الملف سيف ريكوردن هذا كما تشاهدون. يمكنك هنا الضغط على حفظ، يعني حفظ ذلك الصوت، حفظه في ملف فقط، في ملف الهاتف. وهنا في ثالث خيار create image with sound، يعني هنا ستقوم هذا الصوت ستعمل له صورة. هذا الصوت ستعمل له صورة وسوف يصبح كالفيديو. وهنا يعني هنا يقول لك لمشاركة عبر الفيسبوك أو انستغرام. كل ما عليك الضغط هكذا إذا تريد هذا الصوت مباشرة أن تخرجه في صورة تخرجه كفيديو. هنا ديفيليت كما تشاهدون. هنا ديفيليت في الأولى عبر اليسار. ديفيليت يعني هنا ستقوم بتخريج الصوت ولكن ستقوم عبر صورة هذا التطبيق كما تشاهدون. سيخرج هذا الصوت بهذه أيقونة هذه التطبيق. وإذا أتينا إلى هنا جرول، إذا ضغطنا عليها سنقوم باختيار صورة من الصور الخاصة بنا، وسيقوم مباشرة البرنامج بدمج ذلك الصوت في الصورة. هنا تاك فوتو. هنا يمكنك التقاط صورة مباشرة وسيقوم البرنامج بدمج الصوت في الصورة.
هذه هي الخيار إخواني الكرام. نعم، نأتي إلى هذه الخيارات الثانية في الأسفل. هنا سايت is phone رينجوت مع تريغونت. هذه إذا ضغطنا عليها سيذهب بنا مباشرة إلى إعدادات الهاتف. سيذهب بنا مباشرة إلى إعدادات الهاتف. يقول مثلا هذا الصوت الذي سجلناه سنقوم بعمله في الهاتف. عندما يقوم أحدا ما بالاتصال عليك سيقوم هذا الصوت هو الذي سوف يتكلم في رنة الهاتف. أو هنا في الخيار الأسفل الأخير، هو يمكنك عمل هذا الصوت كنافيجيشن للهاتف أو إشعارات الهاتف. عندما تسمع يأتيك شعار من الواتساب أو فيسبوك في الهاتف سيقوم هذا الصوت الذي سوف تدمجه بهذا الخيار الأخير هو الذي سوف تسمعه في الإشعارات. هذه بالنسبة للخيارات التي توجد هنا خلف هذه الإفكتات. بالنسبة لهذه الخيارات هنا لا تهمنا. الخيار الذي سوف يهمنا هنا هو Create Voice Form Text. هنا سنضغط عليه هكذا، سيقول لنا ادخل النص الذي تريد البرنامج أن يتحدث به. مثلا سنقوم مثلا بكتب اسم القناة الخاصة بي، مثلا اوتمان ميكس هكذا، وسنضغط على اوكي مباشرة كومبليت. سنقوم باختيار الصوت الإفكت الذي نريد دمجه كما تشاهدون. بهذه الطريقة إخواني الكرام. هذه بالنسبة لهذا الخيار الثاني اللي في الأعلى. هنا ديليت سيركويس ريكوردر. هذا إذا ضغطت عليه سيقوم بحذف أي إفكت قمت بدمجه أو بتسجيله في هذا البرنامج، سيقوم بحذفه. والخيار هنا الأخير سيتينجز، هنا إذا ضغطت عليه ستجد هذه الخيارات لا تهمنا. بالنسبة لهذا الخيار في الأسفل تكست تو سبيش لونج، هذا إذا ضغطت عليه هكذا سيقول لك نوع التكست الذي يدعم هذا البرنامج الذي يمكن هذا البرنامج التحدث به. ما هي اللغة التي يمكن التحدث بها؟ مثلا هذه هي اللغات الموجودة. إذا قمنا بالرجوع ثم ذهبنا إلى كريات تكست هكذا وحذفنا هذا النص هكذا وكتبنا مثلا باللغة العربية ميكس بهذه الطريقة، فالبرنامج لا يقرأ اللغة العربية بهذه الطريقة كومبليت، ولكن لا يقرأها كما تشاهدون. وقد يدعم تلك اللغات الموجودة في سيتينجز. هنا إذا كتبت بهذه اللغات سوف يقرأها. وإخواني الكرام، هذه هي طريقة. هنا كما تشاهدون هذا الخيارات اللي الموجودة هنا في جنب التطبيق. هنا سيف ريكورد، هنا يمكنك حفظ التسجيل. وهنا بيانو، إذا ضغطنا عليه هكذا سيذهب بنا مباشرة إلى سيوجد التسجيل هنا. مثلا سنعود إلى آخر هكذا، سوف نأتي بالتسجيل هكذا. بهذه الطريقة إخواني الكرام. وبسم الله الهادي والزمان بنا غادي. بهذه الطريقة ستأتي إلى هذه هنا في الجنب على اليسار، ثم تضغط على بيانو. نعم كما تشاهدون سينبثق معك
مهم، أنت تتحكم فيها كيف تشاء، ولكن يجب عليك الاتصال بالإنترنت. وبسم الله وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي ملي كان تليفون الهادي. وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي وبسم الله الهادي. وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي ملي كان تليفون الهادي كنت كنجي معنا ولادي ونروحو بسلامة شنو الخدامة. ولكن يجب عليك أن تقوم بمشغل تشغيل الواي فاي. الآن نحن نريد هذا الصوت أن نخرج هذا الصوت. كل ما عليك تأتي إلى 3 أيقونات هكذا للصوت وتضغط على سيف ريكورد بهذه الطريقة. هنا يقول لك اكتب نص لهذا التسجيل. نحن نتركه كما هو ثم نضغط على اوكي. سننتظر قليلا، سيقوم بإخراج هذا الملف. بهذه الطريقة ثم اوكي. سنقوم بالخروج ثم الذهاب إلى الملف الذي يوجد به هذا التطبيق بهذه الطريقة. ماي فايل ثم ستوكاج الهاتف ثم نبحث على اسم التطبيق لكي نرى هل هو يوجد في ذاكرة الهاتف أم في ذاكرة الكارت ميموري. نعم كما تشاهدون هذا هو التطبيق إخواني كما تشاهدون. voice change، تضغط عليه هكذا سوف تجد هنا الأوديوات التي قمت بتخريجها، هل هي أوديو أم فيديو. نضغط على voice audio هكذا وستجد الأوديو الذي قمت بتخريجه. وبسم الله الهادي والزمان بينا غادي ملي كان تليفون الهادي كنت كنجمع انا ولادي ونروحو بسلامة. هذه هي الطريقة إخواني الكرام، وسأضع لكم رابط تحميل أسفل الفيديو، وأتمنى من الله أن ينال الشرح إعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.